راح تاكل من قاسم الشهير لفه قص. ب1000 دينار، وياها شنو؟ 45 نوع مقبلات. تعال اراويك. الله يساعدك قاسم. هلا وخالي. ب1000 دينار ايش تعطيني؟ لفه قص، لفه كم نوع قص. مقبلات وياها؟ 45 نوع هاي. سوي لي لفه من ايدك الطيبه. هاي يسمونها. واريد الدار لي اياها بالليه. صح. قاسم ابو محمد. عيني. شلون يصرف لك؟ والله ب1000 يصرف. دينار. الحمد لله والشكر. انت مراعي طبقه الناس الفقراء. من قاسم الشهير بالحريه، سعرها 1000 دينار وياها كل هاي انواع المقبلات. بهاي ال1000 دينار اوكلك 45 نوع مقبلات عمي، وشنو من دولة لدولة اختار لك، من الياباني للفرنسي للسوري حتى تركيا طلع لك الله شو. وشنو رف ثاني هنا اخلي لك ما يكفل، ما عنده مجال. وشنو خلي ياكل الفقير 100 من قص قاسم الشهير بيش عمي؟ ب1000. مو بس هيجي، عندهم كيلوات، كيلو، نص كيلو، ربع كيلو، شو تريد مقبلات تاخذ مفتوح ويا هاي اللفة بس ب1000 دينار. انا بالنسبة لي حخلي شوية حمص، تبوله شويه، هذا الفجل، ليمونه نمطر عليها ليمون. القص هو يحب الصاص، تعرفون انتم، فنختمها بالصاص. ابو محمد. عيني. بيش ساعة تفتح؟ بيش ساعة تعزل؟ والله فتح 1:30، 2، ونبقى على الرزق ل 11 نوبات ل والمقبلات من اول ما تفتح لحد ما تخلص هي موجوده؟ موجوده. كل هاي كمية الدجاج تنزل باللفه. قص قاسم الشهير عنوانه؟ الحرية الثالثه، قرب جامع المشاهده، مجاور صيدلية احمد وهبي، واعذرونا على التقصير.